الله يحفظك. راه معك. والبارح مع الفجر الدار السفليه هبط السقف، كنسمعوا داكشي بحال شي قنبلة كتفرقع. هبطنا عيطنا لصحاب الدار، جاو لقينا داكشي. هادو باقي زايدين في الاصلاحات. ملي جينا كنبحثوا كنلقاو ضربوا الساس من التحت. تجي باش حنا بدا عندنا تشققات من الدار من الفوق، mais طلعنا عند مولات الدار حتى هي بدا داكشي من التحت طلع الفوق. وهادو زايدين. تصور حنا علمنا السلطات، جاو السلطات البارح شافوا كل شيء، وزايد فيه هاد السيد هذا في الصباح. جاو في الصباح شبعوا فينا سبان، ما خلاوش لينا. كانوا تيصلحوا؟ لا، جاو يبنيو. هو الطوب اخويا باقي جديد، ها هو باقي جديد اخويا. هضرنا على حقنا، قلنا ليه الدار غتريب، قال لك لا عندي انا وراقي. واش انا بغيتي تقتلني ودير لي غير القانون ديال القانون؟ عندك القانون تقتل الشعب، تقتل بنادم. الدار ما عرفت اخويا شحال في الساعة دابا، ما كاملاش وقيله شي نص ساعة ولا ما عرفت باش طاحت اخويا. كلشي اخويا دعنا، حنا في الزنقة، ما عندنا لا رحيم لا هاي الاولى. دعنا فراقينا فلوسنا، الا عندنا شي فلوس الله اعلم، الا كنهضر حوايجنا كلشي دعنا فيه. اصلاحات حنا ضعنا فيهم، يلا دايرين مكبصين، يعني ضعنا في كلشي اخويا. ما عندنا لا رحيم، ما عندنا. انا كنت باغا نموت اخويا، ما نكذبش عليك. خرجكم غا الناس، ها هما الناس كاينين، غا الناس هما اللي خرجونا. ما نكذبش عليك اخويا، حيت كنشوف راسي كاينه في الزنقة ضعت. وعلمنا كل ما اللي بقى فيا الحال علمنا السلطات. جاو السلطات؟ جاو السلطات شافوا، ومنين عاودنا عيطنا لهم قال لك لا عندكم الوراق، يلا عندهم وراق، عنده الوراق باش عنده الحق. وجاو صحاب الارض ما خلاوش لينا صحاب الارض بالسبان هاد الصباح، وسيروا جريو طوالكم. يعني المسؤول ما كاين لا ضحايا لا ولا حنا هما الضحايا، كنا انا اللي كنت الضحية اللي غنبقى الفوق. بطبيعة الحال حنا كنتحملوا المسؤولية كاع اللي عطاهم، ما نكذبش عليك. وعلى صحاب الارض تا هما كنعطيهم المسؤولية، واللي هادو غادي عارفين الهدم كيفاش داير. انت شوف دور الكاميرا للدرب وغتشوفوا الحالة كيف حنا كاينين اخويا. دابا حنا السفلي دابا خاوي، كيجيو ليه غير نساب صحاب الدار ما كاينينش في ميريكان. حنا في ال premier كاين انا والراجل والبنت، ومولات الدار غا هي ولدها في ال deuxième. ماشي على السقوط الشريف، صحوا العمل. مول الدار الله يرحمه مني مات ما جاب ليها الخبير، بغى يبيعها مسكين، جاب الخبير قال لي صحوا العمل. ها اللي خرجوا على هاد الناس. عرفتي تصور واش التراكس بيني وبينك بالعقل، واش التراكس كيضرب لك الحيط واخا تكون هاد الدار ما باش مبنية، كيفاش غيكون باش واخا تكون باش مبنية هاد الدار هادي ما طيحش. التراكس كيضربوا لينا الحيط ها ونطلبوا فيه الماعن مشاو. تصور الثلاجة تنكاليوها بيدينا، الثلاجة تنكاليوها بيدينا. حنا تنقلبوا على راسنا ما لقيناش فين نمشيو، ما عندنا لا رحيم لا والو. تنطالب فين نمشيو، عطيونا فين نسكنوا، فين غنمشي انا في الزنقة، ما عندنا لا رحيم، عائلة كلشي ميت.